Zik FM توصلنا حتى لل 59 دقيقة. انتم تسمعوا في بنة ال FM حتى نص الليل، معاكم بالربح والكاش. ونبداو فك بلاستيك. فك بلاستيك. فك بلاستيك، اليوم زوز متبارين جدد يحاولوا يطلعوا شخصية فنية 600 دينار. خلينا نبدا نسلم على ليندا، مرحبا. عسلامة، مرحبا. ça va؟ شنو الامور؟ تسمع فينا مليح ليندا؟ نسمع. هيا باهي، هيا باهي. ليندا اليوم باش تحاول تفك لك بلاستيك. ايناس، مرحبا ايناس، في forme الفايدة الزوز. هيا باهي، يلا ايناس وليندا سلموا على بعضكم، هاي. ايناس. عسلامة، عسلامة ليندا. عسلامة. لاباس؟ الحمد لله. ان شاء الله معكم الزوز، ان شاء الله مربوح عليكم الزوز ليندا وايناس. اليوم فك بلاستيك، خليني افكركم بقواعد اللعبه. فك بلاستيك، 30 ثانية لازمكم تطلعوا فيها شخصية فنيه. اليوم نجم يكون ممثل، مغني، الحقيقة كل ما عنده علاقة بعالم الفن، مخرج، سبحان الله نجم يكون اي انسان في عالم الفن. bien sûr انسان معناها ينجم يكون في المؤنث والا في المذكر، الزوز موجودين، ولكن نختار لكم ديما عباد معروفين برشا، وانتم نجموا تزيدوا تسهلوها على رواحكم وقت اللي تختاروا انكم تواصلوا. شنو معناها تواصلوا؟ معناها اليوم اذا كان طلعتوا الشخصية الفنية ترجعوا تلعبوا معنا غدوه على 700 دينار، تزيدوا كل نهار 100 دينار، 800، 900، مليون، 2 ملايين. ال cagnotte تكبر وانتم فرصتكم في الربح تزيد، وهكا زاد نتونسوا بيكم. الحقيقة تواصلوا معنا توليوا ديما معنا في l'émission، نستنسوا بيكم وزاد نوليوا معناها مستمعين يحاولوا يفكوا لكم بلاصتكم. l'avantage اللي عندكم وقت اللي تختاركم تواصلوا، bien sûr انكم تجيكم اسهل شخصية واسهل les indices، وزاد عندكم الربح 100% مضمون حتى لو كان لا قدر الله خسرتوا. إيه كيفاش الحكايه؟ شنو معناها؟ معناها à partir من غدوه ترجعوا تلعبوا معنا على 700 دينار، déjà عندكم 350 دينار في الجيب مضمونين. juste تقولوا لنا عسلامة، شنو احوالكم، هكا. نجم حتى ما تجاوبش على الاسئله، تلقى روحك رابح 350 دينار tout juste على خاطر اخترت انك تواصل معنا. donc يبدا عندك حاجة كي ça va مضمونه ورجله، وتنجم كل نهار تزيد تكمل تجرب فرصتك وتواصل، وال cagnotte تكبر، surtout الربح نتاعك يزيد من ليلة الليله. هذا bien sûr اذا كنت تختاروا انكم تواصلوا. نجم زاد تختاروا انكم ما تواصلوش، تقول يزي فيها الف بركه، اليوم هكا هو فيها كان طلعتها وين الشخصيه، اني طلعتها وربحت 600 دينار، كان ما طلعتش الشخصية روح ايديا فارغه، لا نربح حتى فرنك. هذا bien sûr مقابل انه كي تواصل كل نهار تبدا ضامنه 350 دينار. هذا à partir من غدوه، ولكن ديما تبدا تضمن شطر ال cagnotte. معناها نهار اللي نلعبوا على مليون، 500 دينار مضمونين، اللي نلعبوا ل2 ملايين، مليون déjà في الجيب، وهكايا تمشي الحكاية من نهار لنهار. Bien sûr الكره عندكم انتم، السؤال موجه لكم انتم. خلينا نبدا بليندا. ليندا، تواصل ولا تكتفي؟ اي، نواصل نواصل. ايه، ليندا باش تواصل. ايناس، تواصل ولا تكتفي؟ باهي، سامحني، معناها حتى وكان نواصل ما نربحش. لا، كي تواصل صحيح، لا تو كي تواصل انت déjà تولي تربح 600، معناها يبداو عندك déjà وترجع تلعب انت غدوه. 50 معناها. لا لا، توا اسمعني، توا نلعب على 600 دينار، donc اذا كان ربحت طلعت، bien sûr اخترت انك تواصل، donc ترجع تلعب معنا غدوه على 700 دينار، كل نهار نزيدوا 100 دينار، و à partir من غدوه تبدا شطر ال cagnotte، معناها تقسمها على زوز مضمونه حتى لو كان لا قدر الله ما ربحتش، ما طلعتش. شو باش نربح عليك غدوه؟ نهار اللي تحب تقول لي ياك وانا اليوم مثلا نلعب على مليون، راني نحب هكا ويزي نكتفي، راك اذا كان تلعب وتربح تهز المليون نتاعك كامل، واذا كان لا قدر الله ما ربحتش تولي تهز شطر ال cagnotte كيما العاده، donc تكون الحكاية مضمونه عندك. هذا بالنسبة à partir الغدوه وكان اليوم طلعت الشخصية الفنيه. واضح ليندا؟ معناها كان طلعت اليوم الشخصية نربح 600 دينار. 600 دينار يوليو يقعدوا عندك حتى الغدوه، ترجعوا غدوه 700 يقعدوا موجودين هنا، وانت تعاود تلعب معنا غدوه. اذا كان اخترت نواصل معناها. هذا لا، اذا كان طلعت اليوم صحيح، اذا كان اخترت انك تواصل طلعت اليوم الشخصية ترجع غدوه تلعب معنا على 700 دينار وتكمل كل نهار بالنهار. bien sûr وين تختار انك تواصل تكون رابحه معنا وتواصل bien sûr بالنهار، donc مربوطة بانك قديش من مرة تحب تواصل وقديش من مرة انك تطلع بالصحيح كل حاجة نقترحها عليك. OK ايناس، واضحين قواعد اللعبة؟ اي، واضح. OK باهي، مادام اخترتوا زوز انكم تواصلوا. شخصيه. الحلقة سهلة برشا، وانتم راهو ينجم يكون عندكم bien sûr خلاف les indices اللي باش نعطيهم لكم، راهو تنجموا تسالوني في 30 ثانية اسئلة وانا ما عندي نجاوب كان باي والا لا هكا. donc نجم نعاونكم بالطريقة دي في وسط 30 ثانيه، تعطيوني اسم الشخصية وانا نقول لكم هل صحيح ولا غلط. اليوم ايناس، ايوه. اليوم par exemple نربح اليوم؟ اليوم اذا كان طلعت الشخصية تربح، اذا كان ما طلعتش الشخصية تروح يديك فارغ. كان نحب نقول كي نربح، كيف نربح ولا حتى لين؟ انت كل نهار ونسالك نفس السؤال. اذا كان كل نهار تحب تواصل جايه، اما تولي à partir من غدوه ايناس، à partir من غدوه ترجع تلعب على 700 دينار، في 350 دينار شطر ال cagnotte، ونزيدوا كل نهار هكاك. انت نهار اللي انت تحب تواصل ديما يولي عندك حاجة مضمونه اللي هي ديما شطر ال cagnotte. باهي. OK، باهي. مادام زوز اخترتوا انكم تواصلوا، عندكم 30 ثانيه. اليوم القرعه، ايناس قالت انه هي باش تبدا الاولانيه، donc نبداو بايناس وبعد نمشيو ليندا. ايناس، ليندا. سامحني، انا باش juste كان اليوم ما نواصلش normalement. اه، ايناس باش تكتفي اليوم. اي. باش تلعب على روحك راه، خاطر الشخصية تولي نختاروا الشخصية اللي اصعب شويه. اه، فهمتك. وانت تنجم تختار، انت حره bien sûr في اختيارك. وعلاش ما توصلش؟ باهي، نواصل. شبيك طلعت في سامة؟ اقنعتني. صحيت، هو كي ترجع تلعب غدوه déjà عندك 350 تربحهم هكا ولا هكا. باهي. OK، باهي، غدوه مالا ترجعوا زوز، نشوفوا شكون طلع الشخصية واللي باش يرجع غدوه يلعب معانا على 700 دينار ويبداو عنده مضمونين 50 دينار. هذا اللي باش نكتشفوه بعد شويه، بعد ما نعطيكم les indices. 30 ثانية باش نبداو مع ايناس. لكم انكم تحطوا ال haut-parleur، راهو ممنوع منعا باتا. ردوا بالنا زاد ان نبداو نجاوبوا قبل top chrono. ايناس، نسمعوا les indices كيف كيف. ليندا، نسمعوا les indices ثلاثه، وبعد كي نقولوا top chrono وقتها نبداو نجاوبوا. اذا قبل راهو بربي سامحني، انا خاطر تليفوني راهو ما يسمعني كان haut-parleur، في problème. ما المشكله، خاطر انت ديما تسمع في هو نحن هكا سمع. وانتم بالبيت. OK، يلا خليني نعطيكم ثلاثة لشخصية الليله. ال indice الاولاني يقول اللي هو مغني ياسر من الناس يتخيلوه انه فرنسي، اما هو مش فرنسي. يعني مثلا نجم يكون كندي، نجم يكون عنده جنسية افريقيه، معناها نجم يكون مثلا معروف، هو راهو فنان معروف بالكدا، مغني معروف في العالم. هذاك علاش هما يسخيبوه الناس فرنسي، على خاطره يحكي français، هذاك علاش. ال indice الثاني يقول اللي هو فنان جاء لتونس déjà قبل، جاء لتونس، عمل concert كبير برشا هنا في تونس. وال indice الثالث والاخير هو انه غنياته عندهم برشا من اللي خرجوا، ولكن يقعد ديما les hits، ديما نقعدوا نسمعوهم social media، على موزايك، في البلايص الكل. donc partie كبيرة الحقيقة ما خرجش موزيكا، والموزيكا نتاعو حتى لو كان عندها سنوات من اللي خرجت، ولكن ديما تقعد معروفة في العالم. نعاود لكم les indices: هو مغني يتخيلوه برشا فرنسي على خاطر يحكي français، ولكن هو ماهوش فرنسي، نجم يكون كندي ولا من جنسية افريقيه. جاء لتونس déjà قبل، هذا ال indice الثاني. وال indice الثالث والاخير هو انه موزيكته عندها برشا من اللي خرجت، اما معروفة برشا، قعدت مده موزيكا. les trois indices هذوما ينجموا يخليوكم تطلعوا شخصية اليوم في 3، 2، 1. ايناس، يلا كون عندك. ليندا، يلا ليندا. هو تونسي؟ لا، ما هوش تونسي. عندك، يلا ايناس. من اوروبا، فنان اوروبي معروف برشا. Maître Gims؟ لا، يلا عندك. بلجيكي؟ بلجيكي، اي. عندك ايناس، هذه الوقت فات. ليندا سايك، عندي ايناس، عندك ياسر معروف، وزيد قتلك بلجيكي ليندا، ياسر عاد. Stromae. هي Stromae، voilà، سهلة عاد. ليندا، طلعت Stromae ولا ما طلعت؟ ليندا، طلعتوش Stromae ليندا؟ هذه ولا ليه؟ لا، ما عرفت. انت قلت بلجيكي، بالله كيفاش جاتك الفكرة؟ ليندا، ترجع تلعب معنا غدوه على 700 دينار في فك بلاستيك. اقعد joignable يا ايناس في نفس الوقت، ونحن نعاودوا نتصلوا بيك، وانتم مستمعين تحاولوا تفكوا بلاصة ايناس. ستروماي اليوم كان الشخصية نتاعنا واللي طلعتها ايناس في فك 1.5 minimum. بعد شوية موعد الرياضة مع احمد اكسبريس، في الدين المهري في الاخبار. Publicité. الصباح هو موزايك، أمين قارة وفريق يفيقوكم بالأخبار وال sport والموسيقى. موزايك FM. كل شيء باش تبدا نهارك بأحسن énergie. صباحكم أحلى صباح، أحلى صباح من الاثنين من 6 ل9. تونس. مستمعي إذاعة موزايك FM، تحية طيبة. وزارة التربية تعلن في اليوم أنه بات بإمكان كافة المترشحين للمناظرة الخارجية بالاختبار أساتذة التعليم الثانوي وأساتذة التعليم التقني وأساتذة التعليم الفني بعنوان سنة 2026 الاطلاع على نتائج القبول الأولي عبر موقع شبكة التربوية على العنوان الإلكتروني www.edunet.tn. ووزارة التربية تفيد بالتعاون المترشحين، حيث يمكنهم تقديم اعتراضاتهم بداية من يوم 5 من مايو ولغاية 7 من الشهر ذاته، مشددة على ضرورة تقديم مطالب الاعتراض بصفة مباشرة لدى المندوبية الجهوية للتربية بالولاية التي ينتمي إليها المترشح، وذلك التعريف الوطنية، مؤكدة في ختام بيانها أنه لن يقبل أي اعتراض يرد انقضاء الآجال المحددة بتاريخ 7 من ماي الجاري. مجلس الصحافة يدعو بمناسبة اليوم العالمي لحرية الصحافة كافة الصحفيين وسائر الفاعلين في القطاع إلى الالتزام بالمرجعية الأخلاقية الجامعة للصحفيين التونسيين، وهي مدونة أخلاقيات المهنة. أن الاستعمال الغير للتطبيقات المتعددة للذكاء الاصطناعي أصبح يثير هواجس مهنية وأخلاقية متعددة، وأساسها التلاعب الرقمي والتضليل الإعلامي والمحتويات الزائفة وتواتر السرديات النمطية ونزاعات الكراهية والتحريض. الرئيس الأمريكي دونالد ترامب يقول أنه يعتقد أن أسعار البنزين المرتفعة ستنخفض.